السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن احوال يا ربي. مشيت هنا الميركادونا نشوف لكم الجديد. ساعة البنات لقيت غير شوية كلشي طاروا به. السلام عليكم الدراري، ما خرجت مليح. المهم انا كنوريكم هذه فيها خمسة ديال طبقات، ولكن البنات راها شي حاجة qualité واعرة الصراحه، عجبتني. فيها ال bronzer وفيها داك ال blush وفيها هذاك sombre اللي كيديروا فوق العينين وفيها داك ال brillant. صراحة واعرة ال qualité ديالها. صافي وريت لكم داك fixateur، صافي خرجوا حتى هاد. المهم الصراحة خرجوا هادشي واعر الصراحه. البنات مشيت نصور لكم ما لقيت والو، كلشي تباع تبارك الله. ولكن الصراحة شي حاجة اللي واعره. صافي هنا كنوريكم هاد الشيء اللي كاين هنايا، كلشي جا تيوري لكم. داك ال blush راه ما بقاش، واحد تاني عاود كان هكا blush صغير وفيه واحد المراية ما بقاش، طاروا به. صافي ولقيت هاد les blushs داروا فيهم تخفيض البنات، كانوا دايرين 5 الاورو ردوهم 4.75 اورو. صراحة هادو واعرين البنات. صافي وهنا جيت نوري لكم عاوتاني خرجوا واحد المسكنيه داير 3.50 الاورو، فيه hydratation وفيه حتى سميتو ácido hialurónico. كافيني كنوريكم. المهم باش نشوف نوري لكم غير الجديد اللي حطو. عاود حطوا هادو هنايا البنات، غادي نوري لكم دابا طاروا ما بقاش. مهم البنات اللي حداهم شي ميركادونا، حيتاش انا هاد pueblo فين ساكنة كبير شوية، يعني كلشي طاروا به، يعني كي يكونوا ميركادونات غادي تلقاو. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي بغيت نقول لكم. زعما ماشي الا ما لقيتوش هنا عاوتاني ملي كتقدر عندهم من الحاجة راه ما كيحطوهاش في الساعة سي حتى الغدا ولا، حيتاش ميركادونا عندها واحد القاعدة ما كتحطش كلشي دقه واحدة، كتحط شوية بشوية وكتحط مرة واحدة واحد الحاجة، ما كتعاودش تجيبها مرة اخرى. سي لا الا كان عليها اقبال كبير عاد كيحطوه، ولكن الصراحة عندهم qualité واعرة. صافي هنايا خديت كان بناتي تقضى ليهم الشامبوان، خديت ليهم الشامبوان. صافي هنايا بالنسبة للبنات اللي ساكنين في هولندا وفي المانيا وبلجيكا غيدوزو على اسبانيا، يعني افضل les gels douche كاينين والثمن رخاصين وواعرين، الريحة ديالهم كتبقى تديوهم يعني معكم لداركم اولا تديوهم هدايا زوينين، ريحتهم زوينة. صافي هنا شفت واحد البارفان جديدة هنايا، هذه البنات جديدة ريحتها البنات شوية مجهده ولكن زوينة، ماشي زعما خايبة لا زوينة، وريحتها شوية مجهده. وصافي دابا الصيف راكم عارفين كيبغي داكشي غير خفيف وصافي. ايوا صافي البنات هنا كنوريكم ال crème solaire. صراحة انايا ما لقيتش crème solaire بحال هذيك كتلقاي فيها ديك ديال 6 اورو، كتلقاي غير les gels وصافي. وصافي هذا راه الحجم كبير، داك الا تمشيو للبحر الصراحة كنستعمل هذه للدراري للبحر. صافي خرجوا حتى هذه عاوتاني جديدة، هذه هاد بيانا. خرجوا هذا ديال جديد، هاد الصبا، هاد الزرقاء هادي ديال دايرة بحال المهم معطر ديال الارض، خرجوها جديدة. صافي شاركت معكم هذا عاوتاني. هذا البنات الماء ديال ال plancha باش كتبلانشيو الحوايج زوين ورخيص، حسب ملي كتبقاو ديروا الماء عادي. وصافي هذه عاوتاني كتحيد الطبايع من الحوايج بالنسبة للحوايج البيضين. صافي عاوتاني هنايا كنوريكم هذه البنات فيها هاد بورو اوريا، صراحة واعرة البنات. صافي خديت هذه، انا تقضت ليا، خديت منهم. المهم خديت لا من ديال الرجلين. صافي خديت حتى déodorant البنات. صافي هنا كنوريكم هاد الطارطه ديال المانغو، خرجوها جديده. وكنوريكم هنايا les tartes اللي كاينين. هادي ديال اوريو جربتها زوينة. ايوا الاخرى هذيك كي راه ديما كنشريو هذيك كيكونوا شي مناسبات، هذيك اللي فيها orange كياخدوها بزاف هنايا البنات العيد الميلاد، وهذه كبيرة وزوينه. وها هي البنات شوكولاتة دبي واعرة هذه البنات، شوفوا هذه واعرة، كناخدها من هنا 2.25 اورو، كتاكلي شوكولاتة دبي نيت. وخرجوا حتى وحده جديدة ديال مانغو، ها هي البنات جديدة هذه. صراحة سميتو دايرة غا 70 اورو هذيك اخرى ديال مانغو، واللي يعني بالكنافه دايرة 2.25 اورو. صافي المهم هنا البنات انا كنتسخر، يعني القضية ديالي الكبيرة كنجيبها من ليدل. صافي انا كنجيب غير داكشي اللي خاصني. المهم شفتو وريت لكم الزريعه المساند الرسمي. المهم اللي بغات، المهم الا دازو من هنا بغات تمشي للمغرب ولا شي حاجة، هذيك احسن زريعه تقدري تاخذوها من ميركادونا، زوينة. وصافي هنايا قربنا غادي نخرجوا، غادي نقول لكم سلامه، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد. مع السلامة، نتمنى يعجب لكم الفيديو. مع السلامة.